النوبات. استاذ عباس صرت بالقمر. ماضي، تسمعني يا ماضي؟ اقعد يا ماضي اقعد. اثنين بالباب جايين يقولون احنا من الشرطة، خل يجي حاليا فورا. يا ستار يا ربي، شنو هالصباح الشوم؟ يقولون يجينا، يجينا سويعة ويرد للبيت. شنو الشرطة يردون ساعة وردا للبيت؟ هي الشرطة من يدزون على واحد معناته اثنين يا رضية. والله هذا بينك وبينهم، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أودعناكم. شنو عن كنترول ما شاء الله. شنو الرجل الحديدي اخت الصايرة. لا ما تبرع حلم ما شاء الله. شرطة رايديني. هلا هلا هلا. تفضلوا هلا. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. شنو اقول لك؟ انت ماضي؟ لا انا ماضي منصوب علامة النصب الفتحة. واحنا فعل امر ونقول لك يلا مش ويانا. مش ويانا شنو؟ شو تعال تغدوا، تعال عم تعال. شنو تعال تغدوا. اقول لك شو انت مسيطر، تغدوا تعالوا تغدوا. شنو جايين نتغدى؟ احنا جايين نتغدى بابا، احنا ما عندنا شيء. استفسار بالمركز 5 دقائق وتمشي. ترى باوع هناك جماعتنا كل شيء يحترموك. لا اخويا لا، بس يشوفوك كل شيء يحبوك ترى هم. اختي واقفة ليش تمد ايدك علي؟ ليش مو اهينك احسن لك؟ شلون لك؟ ترى هينك احسن لك. اسمع اقول لك استاذ، ترى هينك احسن لك. وشنو يا يما على كيفكم يما، وين ماخذين اخوي يما؟ شوف طولها. لا تعال حقولي. شوف مقمط بسيطة وروح ابوي ما فوتها. امشي يما يما يما. لا يا اخو يا ابن امي، لا يا اخو يا ابن امي، لا يا اخو يا ابن. وتالي وياك ماضي وتالي. احكي. تعال سيدي. شنو؟ مقدم مدري عقيد انت؟ ما لك علاقة. استاذ العفو، بس اريد افتهم. افتهم. يعني هو اخوي عمة عيني كان كل اسبوع يجينا، صار شهر ماكو، انتم حكومة بلكي تلقونا وين ما وين حتى نطمئنوا عليه. هاي شنو منك ماضي؟ هاي شنو منك ماضي؟ هاي شنو منك ماضي؟ استاذ شوف عفي عرفتك طبعا كشفتك. شوف ماضي، تصير زين ويانا احنا نصير زينين وياك. بلي تحكي الصدق ندللك، افتهمت؟ ما تصير زين ويانا نلعب بيك لعب. هذا الصوت متى يجي من الامام؟ يجي من الخلف، انت قاعد لورا؟ ما لك علاقة. بل استاذ بدون زحمة، انت حقيقة يعني بارك الله فيك لانه هذا استقبال كلش فارغ. استاذ انا فلاح بقاعي، عندي كرك، اسوي الحرث واجيب القاع ما شاء الله اسويها. مسحة عندك؟ مسحة شنو؟ مسحة مسحة. هذا نام واحد. اي هذا وين اللي يحكي؟ انت ياهم. كرك عندك؟ عندك شنو تريد تجي للقاع انت استاذ؟ شنو اثبت؟ جاوب. سيدي شو صار مناوش ترى شفتوني؟ ايش يثبت انت عندك كرك؟ انت استاذ ما انا مزنجل وشنو يعني شنو؟ بس انت تحكي بيدك لو بحلقك. وقف بابا خليني احكي وياك. شوف انت عندك حلال؟ انا استاذ انتم زلم بسيطة. جاوب سألك. عندك حلال؟ اي عندي، انا اعوذ بالله من الحرام، عندي حلال. حلال يعني حيوانات. بلي عندي كل شيء، عندي حصان وديك. وديك وبس؟ لا لا، وعندي طلي طفر من جوارنا علينا شافه اخونا. سيف ما عندك؟ شنو تريد عزيمة تشد؟ انكشفت على حقيقتك. ماضي بلي استاذ. تحكي مثل اوادم ترى وروح على ابويا اعلقك بالمروحه. استاذ شو تتمثلت؟ شنو تحكي مثل الاوادم؟ طبعا احكي لعداني شنو جاي هنا غير حتى اتحدث. جاوب على قد السؤال. شوف ليش انت منو ما تريد اخوان؟ اسمع ماضي. بلي يمه. يا ماضي يا ماضي، ترى اسويك حاضر اذا ما تقر وتحكي اخوك وين، قل لي وين. okay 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 حبيبي okay. صوتك حلو ليش ما تغني؟ نكت انت جنابك. مو ما مسوي شيء، يعني الانسان اذا هيك ليش ما تخلوه هيك؟ اخذوه خارج من قبالي. صار سيدي. قوم قوم. البطاني لا تخلي تدولي على شو اسمه. امشي. امشي.